والله شو تنقلت انا، وزينات كيفاه دايرين هنا في داخل الجزائر وخارج، وزينات كيفاه دايرين، حبسوهم حتى حبسوهم، حبسوهم كولاو بهذو الاسحار. وكي رحنا جبدنا عجب العجاب تاع اسحار تاع سحر الفقر ومحق المال يحبس. وزين انت يا انسان كيما هذا مور الشيء ما تتفاهمش معاه. راهو انا كي نروح نشوف 100 ولا 200 عامل به بالاسرة تاعو. معلوم يا حليل. يعني كارثه. والحمد لله، نعمه وفضل من الله، ما كاش مصنع خرجت ليه وما عاودش reprena. الحمد لله. نعمه وفضل من الله. كل محسود مسحور. Voilà. يعني الانسان هذا وكان ما يغيروش منه، ما يحسدوش، ما يسحروش. اي واحد يجيني فيه سحر مباشرة نعرف بلي انسان مسحور محسود، خاطر كان ما يغيروش منك، ما يحسدوكش، ما يسحروكش. Parce que الحسد. هذه قاعده. الحسد. اول معصية في الارض. هي الغيرة والحسد. والحسد. لانه مع قابيل سيدنا آدم. قتل هابيل. من الحسد آدم. والغيرة، إيه؟ آدم. أول معصية في السماء الغيرة والحسد. Voilà. أول معصية في الأرض الحسد والغيرة. الحسد والغيرة. يعني أمر كارثة. Donc بنعالجوا هذا الأمر. Donc لازم تصحيح العقيدة للناس، لازم نوضحوا لهم باللي الرازق هو الله واللي يقتل هو الله، وهذا معلوم. امر، هذا رزق الله يؤتيه من يشاء. اذا كان انسان في منصب هذا ربي يرزقه، ولا ربي اعطاه المال هذا ربي يرزقه، ولا اعطاه الصحة ربي يرزقه. ما يجيش الرزق ولا الاخر يجيب الذراع.